السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات كوزين ماما حنان. اليوم كنقترح عليكم لي شو كراكلا. هاد لي شو انا استعملت فيهم نفس العجين ديال الباتاشو. راني حطيته في غادي نحط لكم رابط الوصفه من تحت لا فيديو. غادي نزوقوا بواحد لو كراكلا اللي هو عباره عن خليط نتاع الزبده والسكر والطحين مع واحد الملون اللي كيبقى اختياري. كنديروا لو كراكلا هو الاول، كنطلقوا بين جوج ديال الورقات وندخلوا المجمد. عاد كنبداو في العجين ديالنا نتاع لاباتاشو. ملي كتوجد العجين كندريسيوه في لو بلاطو نتاع الفرن، وكنخرجوا داك لو كراكلا كنقطعوه بواحد قطعه دائريه، كنلصقوه بشويه ديال البيض، وكنطيبوه بنفس الطريقه اللي كنطيبوا بها لاباتاشو اللي سبق لي وذكرتها في فاش درت العجين ديال لاباتاشو. نبداو على بركه الله. بمقادير: عندي 40 غرام ديال الزبده قطعتها مربعات وخصها تكون بحراره المطبخ لينه، 40 غرام ديال السكر البني اللي ممكن انا نعوضوه ب 40 غرام ديال السكر كلاسي، 30 غرام ديال الطحين وملون اختياري. انا اختاريت هنا اللون الاحمر. بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش تستعمل الملونات يمكن انكم تستغنيوا عليه، ممكن انكم تستعملوا اسمحوا لي، ممكن انكم تستعملوا واحد ربع ديال معلقه صغيره ديال القرفه، حتى هي كتعطي لون مزيان وكتعطي واحد المذاق رائع. اذا نبداو على بركه الله. ناخذ واحد الاناء، انا خديت واحد الاناء درت فيه هنايا الزبده. هانتوما كما كتشوفوا الزبده لينه بزاف، نخدم شويه هاد الزبده هكا بيدي ونضيف لها داك السكر. هاد العجين عليه هاد الكراكلا ما كيبغيش الخدمه بزاف، راه في الساعه كيوجد. كيتمازج داك السكر مع الزبده، وكنضيف الطحين. نزيد دوك قطرات ملوين باش نحركو في مره واحده. كما كتشوفوا راني جمعت العجين. انا موجده هنا جوج ديال الورقات، نحطو بين ديك جوج الورقات هكا ونطلقوه بالمطلق. غادي نديرو رقيق بزاف، شحال ما رققنا شحال ما كان احسن. واحد المليمتر نتاع الرق ندير فيه هكا. راني طلقتو دابا. غادي ندخل المجمد على ما نوجد لاباتاشو. عاد نولي كيف ما كتشوفوا راني وجدت العجين ديال لاباتاشو. ها عندي هنايا لو كراكلان ديالي خرجته من الكونجيلاتور، عندي داك القطعه هنايا، عندي شويه ديال البيض والشيته ولاطه ديال الفرن. اول حاجه غادي نديرها هي غادي نبدا ندريسي هاد لي شو. غادي ندير هاد لاكوش نحلها. انا استعملت الراس هنايا فيه 11 ملم. غادي نجي لهنايا ونبقى ندفع بلا ما نبقى نزعزع يدي وندور. نحاول نبعد بيناتهم لان مازال غادي يتنفخوا. غادي نجيب داك لو كراكلا هنايا، كما كتشوفوا الكونجيلاتور كيغسل. نتوما شحال رقيق، نرققو بزاف. غادي نبقى نقطع دوائر. شوف شحال رقيق، داكشي علاش ضروري يدخل المجمد.
داك البيض والشيطه، منها نهبط دوك الرويسات، ومنها ندهن شويه البيض باش نلصق داك لو كراكلا. الفران سخنته على 180 درجه، غادي ندخلهم يطيبوا لمده 25 دقيقه حتى دوز. كيف ما سبق لي وقلت لكم بان الفران اللي كيكون لي شو غادي نديروهم في الفران، ما عمرنا نحلو الفران قبل ما تدوز 20 دقيقه. انا راسهم بلا ما ندفعهم راسهم هما كياخذوا البلاصه ديالهم. على هذا الشكل الفران قلنا بان مسخن على 180 درجه، غادي ندخلهم حتى تدوز واحد 22 23 دقيقه. الا بانوا لي راهم وجدوا كنزيد نطفي الفران ونخليهم يزيدوا واحد 3 دقائق ولا 4 دقائق باش يزيدوا ينشفوا بهذا الشكل. هانتوما كتشوفوا لي شو بعد ما طابوا كان هذا هو الشكل النهائي ديالهم، ما محمرين من الداخل. وانتم كتسمعوا داك الصوت ديالهم بان راهم تحمروا. انا دوزو 23 دقيقه في الفران وخليتهم زادوا 4 ديال الدقائق لان هذا لو كراكلان كيحبس شويه لي شو باش علي كيعطلهم شويه في الطياب. دابا غادي نخليهم نبردوا. غادي نعمرهم بلا كريم دبلومات اللي هي حتى هي سبق لي وحطيت الوصفه ديالها، مازال غنحط لكم الرابط تحت لا فيديو. وغادي نزوقهم بالفواكه اللي عندنا متواجده في الدار. وبالنسبه للتزيين انا دائما كنقول بان كيبقى اختياري بالنسبه لي. لي شو ديالنا هما بردوا. انا عندي هنايا موجده واحد لابوش درت فيها لا كريم دبلومات اللي قلت لكم مازال غادي نحط الرابط، سبق لي وحطيتها وغادي نحط لكم الرابط تحت لا فيديو. عندي هنايا شويه ديال الفواكه كتبقى اختياريه هذه بالنسبه لكم، كل واحد والذوق ديالو. درت هنايا وريدات نتاع لا باتا سكر، وعندي هنايا شويه ديال السكر كلاصي. هاد لا دوي غادي نحتاجوها باش نتقبوا بها. نجيب لهنايا الوسط ندير واحد تقيبه، غادي ندخلو داك باش نعمروهم بلا كريم. كنبقى ندفع وندور، والراسها راه حتى كنحس بها هي كتدفعني، بمعنى راها عمرت، كتجي خارجه الكريم على هذا الشكل. غادي ناخذ وندير واحد شويه د الكريمه هنايا من الفوق. ندير واحد الوريده د لاباطا سكر هكا اللي كنقول لكم انها كتبقى اختياريه. هذا هو الشكل الاول على هذا الشكل. غادي نعاود لكم واحد اخر هنايا. دائما وانا كندور حتى هي الراسه كنحس بها كتدفع، معنى راها عمرت. نزيد واحده اخرى بنفس الشكل. ندير وريده هكا على هذا الشكل. كيجيو في حق المنظر ديالهم زوين بزاف. بالنسبه لهادو نتاع الفواكه غادي ناخذ واحد الموس شويه هو ماضي، نحاول نقطع غير داك لو شابو من الفوق. نوريكم كي كيجيو خاويين من الداخل، كيجيو في حقه زوينين هكا خصهم يكونوا. وغادي نعمر الكريمه من الداخل. وندير الفواكه على حسب الذوق نتاع كل واحد. اللي عندكم موجود في الدار تقدروا تزينوا به. وكنرد داك الطريبيش بحال هكا وكنزوقها بشويه ديال السكر كلاصي على هذا الشكل. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. لي شو ديالنا كان هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيجيو في الحقيقه في المنظر ديالهم زوين، داك لو كراكلان كيعطيهم واحد الجماليه زوينه، وحتى في المذاق كيجيو لذاذ بزاف. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها. ما نساوش ديروا لايك للفيديو، ولا بغيتو مزيد من الوصفات المالحين وحلوين زوروا الصفحه ديالي على الفيسبوك كوزين ماما حنان وبصحه وراحه.